الحباب الغاليين، السلام عليكم. كي درتو؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ كلشي مزيان؟ اش كتعاودوا؟ كي درتو مع شي صهودات؟ اختي راه الموت ديال الصهد، راه ما نقولش لكم، راه الا ما لبستوش شي حاجة ديال الخيط انا كنصحكم بها، راه ما تقدروش تبقاو بحوايجكم في الدار. في هذا علاش الله يدير تاويل الخير وصافي، وما تقدروا ديروا القيلوله تبع شي واحد. الصهد هذا، اللي عنده شي دار يسد عليه. كنضحك معاكم، اللي يخطينا ضياف، والضياف كيجيو كيجيبوا معاهم البركة وكيجيبوا معاهم الخير، الحمد لله على كل حال. وحنايا المغاربة كنعرفوا روسنا بان حنا عزيز علينا الضياف وعزيز علينا الجمعية وعزيز علينا الهيلاله. المهم، باش نصحح واحد الغلط في واحد على واحد داك الفيديو اللي لحت لكم منين طيبت الحوت في الفران، على هذاك اللي قلت لكم راه خنيشات ديال كيسدوا لك الشهية باش ما تاكلش بزاف على حسب الضعف. دابا المشكل انا منين درت معكم الفيديو كنت باقا ما حليتهمش، normalement كيكونوا خنيشات. دابا منين حليتهم البارح كنلقاهم كبسولات، يعني هانتوما كتشوفوا، شربت جوج البارح ودابا شربت جوج. كتشربي جوج، شربت الماء، ما كليت والو، بقيت تشربي شوية الماء مزيان وتغديت. نقول لكم تغديت مع شي 5:30 باش ما نديرش القيلوله، تغديت حتى 5:30. صافي هي هذيك. كنت غادي نخرج البارح ساعه، مهم بقيت حتى 5:30 عاد تغديت، عاد نضت كنجمع هذاك الشيء، بقيت ما تمشيش الناموسيه البنات، مشيت الناموسيه ندير القيلوله، بقيت جالسة في ال fauteuil. مع انا ما عنديش مع ديك النعسه ديال ال fauteuil ولا شي حاجه، ما عنديش معاها. المهم بقيت انا وبنتي كنهضروا وكتوريني مسكينه حتى هي بزاف ديال الحويجات وراتهم ليا البارح. والله الا جاتني زوينه، قلت مزيان بعدا نبقاو جالسين انا والبنيته هكا، نسولها وهي تشرح ليا، توريني هذه. المهم الله يخلي لكم وليداتكم كاملين والله يجعل لكم فيهم الخير والله يسترنا ويستر ولادنا ويستر طريقتنا يا سيدي يا ربي. على اي، اليوم غنشارك معكم غديتي ديال اليوم، شنو غادي ندير غدا. واحد شلاضه صيفية بوحدها. المهم الحباب الغاليين، تشوفوا معايا اليوم غديوتي شنو هي. انا غنوريكم الغديوه ديالي شنو هي ونوريكم كيفاش كندير ليها وشنو كندير فيها. المهم غدا خفيف ديال الصيف. شوية الحباب الغاليين، غنعاود لكم اختي، نقول لكم انا يلاه، المهم ماشي بزاف دابا، تقريبا شي عام ولا عام وشي حاجة باش صبغت الدار. اختي نتوما كتعرفوا عندنا، عرفتي، غير باش تصبغي الدار بوحدها بالبيض 1200، 1,040,000 ريال. ايوا دابا اختي كيف كتشوفوا مع بدلت الديكور ديال الدار كامل، سخن عليا راسي كما قلت لكم ديك النهار، راكم عارفين، وقيلا شفتوا الفيديو تاع المخاد عمرتهم في الزنقه. هو دابا غادي يجيبوا لي meuble ديال التلفازه، فهمتوني؟ وقلت كما درت في هذيك الجهه، قلت قبل ما نحط ال meuble ديال ال télé مع عندي الصباغه، قلت انا نضرب واحد اليد ديال الصباغه. وهانتوما كتشوفوا، يعني على ال rouleau، حيت اختي انا ما نكذبش عليكم، انا راجلي هادشي ما يديروش، فهمتوني؟ يخدم يجيب القوت اليومي للدار، ولكن باش يصايب بحال هادشي اوه، فهمتوني؟ ايوا دابا انا معكم قلت غندير معكم فيديو تشوفوا اختي المراة المغربيه، سمعتوني؟ المراة المغربيه، حيت هو الصراحة ما موسخش، انا ما عنديش الدراري الصغار ما والو، هو الصراحة ما موسخش، ولكن قلت معاه غادي يجيو اليوم ولا غدا. مع عيطوا لينا البارح قالوا لنا غيجيو، كانوا غيجيو في الصباح. في الصباح حنا ما مساليينش، كنكونوا خدامين. انا براسي راه يلاه دخلت من الخدمة وانا نقول راه عمرت البارح واحد التقيبات تما حكيتهم باش ما يبقاوش مبينين، وقلت غادي دابا ندوز واحد اليديده ديال الصباغه. ايوا شتي اختي، اللي عمرك ما درتيه في داركم ولا في بلادك، ملي كديري دويرتك كتولي ديريه. دابا الصالون الا بغيت نعاودو غير بيد وحده هكا خاصني على الاقل واحد 700 ولا 800. وانا اصلا كتعجبني الدار بيضاء كتكون مضويه، البيض زوين. انا قوت الالوان وداكشي ما كيعجبونيش، ما نكذبوش على الله. شفتوا؟ يلا قولوا. صباغه ولا ماشي صباغه؟ ايوا اختي، اش غنديرو؟ لا اله الا الله، لا اله الا الله. الابيض زوين، كيخليك الدار ضاويه، فهمتيني؟ المهم الحباب الغاليين ديالي، كنقطع في البيض، انا كندير داكشي عشوائي. درت زويتنات تاع البيض، درت ثلاثة د البيضات، شفتوا؟ كنقطع السلومي، يلا خرجتو من الفريكو، باقي شوية نيت يعطي البرودة، يزيد يعطينا البرودة. هو ما جامدش ولكن غير بارد بزاف. كندير الزبيب، كنكون غسلته ورطبته واحد شوية في الماء. كندير الطون الساتون، ها كتصور فيا بنتي دابا العطلة، ياك ياسمين؟ كتعاوني شوية مامي؟ ايه، راه البنت عندي حشوميه كثار من القياس. هذا ديال الزيت، ديال الزيت. شوفوا انا ما كنزوقش لكم البنات، انا عندي كويزينتي على انا راه عندي كويزينتي على قد الحال. نقصوا شوية الزيت باش ما نديروش الزيت كامل ديال الطون. شنو عرفتوا؟ والله الا كتجي واحد شلاضه منعشه، و surtout في البحر. انا كنديها بزاف في البحر، كنديها كنقطع شوية ديال البطيخ ولا المهم dessert، كندير شوية من هذا الخل كما قلت لكم ديال العنب. هذا الخل زوين، واخا شوية زايد على الثمن، ولكن بالنسبة للشلاضه زوين. حنا الخل ديال المغرب صراحة ما كنشريش، كنشري هذا. كنديرو زويته بلديه هكا، وكنديرو شوية ديال الملحة. وبقاو معايا. ياسمين عطيني الزعتر ديال الزعتر، كيعطي واحد النكهة فيها زوينة غير شوية. هذا اختي الزعتر ديال المغرب، كنجيبو معايا من المغرب، كنجيب داك نص كيلو كنبقى نعمر في القريعه كيدي ليا. ياسمين حتى هي كيعجبها ديرو في بيتزا، ديرو في ساندويش، مع كتكون كدايره ساندويش ديال المدرسة، ياكي؟ ياكي ياسمين كيعجبك الزعتر؟ شفتوا؟ صافي، وكنخلطو. كناخد شوية ديال الكركاع هكا غير شوية، صافي، وكنقسمو بيديا. اللي كيدير فيها المايونيز كاين، انا ما صراحة ما كتعجبنيش بالمايونيز، كتزيد كتثقل. ايوا هذا ما كان، وهذه هي no sé qué de zanahoria rallada، no. شي مرات كنشري دوك القريعه ديال خيزو محكوك، حتى هي كنديرو فيها. حباب الغاليين ديالي، ها هي دابا الشلاضه ديالنا اليوم باش غادي نتغداو انا وياسمين. كنبوسكم بوسه كبيرة وكنقول لكم شكرا على المتابعة، ولا لا يخطيكم الحباب الغاليين، مح عليكم كاملين.